هو أسطول نجم جوجو يقترب من ميدان المعركة، وسوف يقابل جيوش موسامي. هزيم الرعد مضطرب جدا، فعلى هذه المعركة يتوقف مصيره. ست سفن تقترب، الاتجاه 27. ها هي اللحظة التي أنتظرها. إنها حرب أساطيل لا سيوف. الحرب حرب مهما اختلفت أدواتها، والمهم هو شجاعة المقاتل. هذا رأيي. نداء إلى الأسطول كله، استعداد. جهزوا مدافع الإطلاق الأولى، ستبدأ المعركة. الاستعداد في الحالة القصوى. رماة المدافع مستعدون. فريق الإصلاح أخذ موقعه. فرقة المدفعية مستعدة لإطلاق النار. هناك تشويش، العدو يشوش أجهزة رصدنا. انتقل إلى الرصد الإشعاعي، وجه مدفع الإطلاق. هيا بسرعة. المدافع مصوبة باتجاه الهدف. هل نطلق؟ لا، ليس بعد. أريد أن نقترب منهم حتى تكون الإصابة مؤكدة. تقدموا. استعداد. أطلقوا النار. لقد تمكنا من القضاء عليها كلها. إنها سفن صغيرة. هذا غريب. أسطول موسامي ليس كبيرا، فكيف تضحي بتلك السفن؟ أيها القائد، التقطنا إشارة جديدة. 3 أجسام صلبة، إنها تقترب. سيدي، الاتجاه 63 درجة شمالا، الإحداثيات 2-1، والمغناطيسية 100. السرعة تجاوزت 60 عقدة ضوئية. 60 عقدة؟ مستحيل. ليست سفن ملاحة عادية، بل سفنا غواصة سريعة جدا. لقد أتت. تابع رصد حركتها أيها الجندي. ماذا يفعل مراقبو المرصد؟ المرصد لا يستطيع رصد الغواصات يا سيدي. نحن نعتمد على رد فعل الصلابة. أبعدوهم عن عربات نقل الجنود. هيا! سيدي، إنها تنسحب. لا تدعوها تهرب. موفيك، أطلق المدمرة وطاردوها. من الخطر أن نطارد هذه الغواصات. إذا لم تدمرها فسوف تعود ثانية. هيا، أطلق المدمرة خلفها. أسطول الإقليم الجنوبي الموحد الذي تقوده موسامي تجمع في مؤخرة مدينة زاوارت في انتظار أوامر القائد. هل عرفتم اسم قائد الأسطول؟ نعم يا سيدي، عرفناه. إنه هزيم، الفتى الذي قاتلته في قصر دانجو. حقا؟ ذلك الفتى ثانية؟ لقاؤنا لم يتأخر كثيرا يا هزيم الرعد. ما هي أخبار المدمرة؟ لا شيء. سيد موفيك، ما رأيك؟ أشعر أننا ندخل بأقدامنا إلى جحر العدو من دون أي حذر. هذا التصرف سيؤدي إلى هلاكنا جميعا بمنتهى السهولة. ربما. إذن افعل شيئا، لا يمكن أن تستمر هكذا. ما قولك في هذا يا سيدي القائد؟ أقول لكم اصمتوا. إننا في معركة، والمعركة تحتاج إلى الجرأة وبعض المغامرة. إن كنتم تخافون إلى هذا الحد فلن نستطيع تحقيق أي نصر.
تلقينا رسالة من المدمرة. لقد عثرت على قاعدة الأعداء الأمامية. هناك 3 غواصات ذات سرعة كبيرة وسفينتان للنقل وبضع سفن حراسة. القاعدة في الإحداثيات 7-4. المجال المغناطيسي 9/3 المسافة 1000 ميل فضائي. انتهت الرسالة. حول. سندمر تلك القاعدة. أوكين، أنا في انتظار أوامرك أيها القائد. كل سفن الأسطول مستعدة للتحرك. اترك سربين ومدمرة في المؤخرة، ولتستعد بقية عناصر الأسطول وسفنه، فسوف نشن هجوما واسعا. هذا جيد، لقد بدأوا بالتحرك. إنهم يتقدمون بمعظم أسطولهم، تاركين خلفهم سربين أو 3. هيرو، اتصلي بيوزين. حاضر سيدتي. يوزين، استعد. الأعداء يتوجهون نحو الفخ الذي نصبناه لهم. إنهم لك، لا تدع أي سمكة منهم تنجو. ها هي اللحظة التي أنتظرها. سيكون هجومنا مباغتا ولن نسمح لأي منهم بالهرب. أيها القائد، القاعدة هادئة. يبدو أن الأعداء لم يروا أسطولنا المهاجمة حتى الآن. هذا جيد. موفيك، شكل فرقة سيوف حالا. سوف نقتحم القاعدة. إلى أين أيها القائد؟ نعم صحيح، أنا القائد الآن. مكان القائد هنا. أرجوك لا تقم بأي حركة متهورة. لا تقلق. الأعداء ضمن مرمى مدافعنا. حسنا، فلتستعد جميع المدافع. المدافع استعداد. سددوا نحو الهدف. نار! هذا غريب. لماذا لا يردون بإطلاق النار؟ أوقفوا الإطلاق. سيدي القائد، أليس غريبا ألا يردوا على هجومنا؟ أعتقد أننا وقعنا في فخ. لا، أنت مخطئ. لم يردوا لأننا دمرنا قواتهم كلها. أيها القائد، تلقينا اتصالا من سفن المؤخرة. إنهم يتعرضون لهجوم من غواصات العدو. لقد حددوا في تقريرهم الأضرار الجسيمة التي أصيبوا بها. لقد دمرت 3 سفن للنقل، وتعطلت أجزاء مهمة من المدمرة. أعتقد أن ما قاله ويزون صحيح. لقد نصبوا لنا فخا وأوقعونا فيه. هذا كلام سخيف. كيف يضحون بجنودهم الذين في القاعدة؟ القاعدة فارغة. ماذا؟ لقد أخلوها من الأسلحة والجنود. لم يتركوا لنا إلا الهياكل. موفيك، كنت تعرف أن هذا فخ. أجل. تريدني أن أظهر بمظهر الأحمق؟ كنت أنفذ أوامرك فقط. أنت القائد. حسنا. ظهر العدو في الشمال الغربي. المسافة 60,000. عدد السفن. إنه أسطول. أريد تقريرا سريعا عن أضرار كل سفينة. دعك من الخسائر الآن. إنها المعركة. الخسائر لا تهم، المهم هو النصر. استعداد، سنتصدى للأعداء. لا يا سيدي، يجب أن نذهب لمساندة سفن المؤخرة. أرجوك. ليذهب سير بوفوسو فقط. اسمعني، لا يمكن أن ندير ظهرنا لهم، فهذا ما يريدونه. حسنا يا موسامي، بدأت بداية جيدة، ولكن المعركة لم تنتهي بعد. انتظريني. انتهى أمركم أيها الأغبياء. لقد وقعتم في قبضتي. لن أرحمكم أبدا. سأدمر الأسطول كله. أطفئوا المصابيح ومحركات السفن وتحولوا إلى برنامج السير الذاتي. سيدي، هذا الاختباء لن يفيدنا. تجنبوا الاصطدام بحطام السفن الأخرى. جيد. البرج الخامس تحطم. إطلاق النار أصبح مستحيلا.
البرج الثالث تحطم. انعطفوا الآن إلى اليمين. حاولوا الاختفاء بين السفن المدمرة. ولكن يا سيدي، ماذا تقصد بهذه الحركة؟ أريد أن أصل إلى سفينة قائدهم. ماذا؟ إذا قتلنا القائد سننتصر عليهم. ماذا؟ حسنا، فكرة. إذا تسللوا خلال سفنهم وحاولوا الوصول إلى سفينة القيادة. لقد حطمنا حتى الآن 3 مدمرات وناقلتين و7 سفن حراسة. لا أريد أن تنجو أية سفينة. لقد بدأ صبري ينفذ. قيادة الأسطول عمل ممل. أيها القائد، قد بنفسك فرقة السيوف. هل يمكنني؟ دع أمر قيادة العمليات لنا. أعدك أن نكون عند حسن ظنك. إذا لم يعجبك أداؤنا ففي إمكانك قتلنا. حسنا، أعتمد عليك يا موفيك. هيا إلى القتال. هزيم، أفسحوا الطريق. ابتعد. ماذا تفعل؟ يجب ألا يأتي القائد إلى هنا. أخذت إجازة من منصب القائد. أيها الجنود، سوف نغير الآن على سفينة العدو. هدفنا الأول قتل قائدهم. هل أنتم مستعدون يا رجال؟ صرنا الآن قريبين جدا من سفينة القيادة. شغلوا المحركات كلها. انطلقوا بأقصى سرعة. سيدي، هناك سفينة تتجه نحونا. هل أنت القائد؟ ومن أنت يا هذا؟ أنا قائد الأسطول المهاجم هزيم الرعد. طفل يقود أسطولا؟ لا تسخر مني. قتالك ليس سيئا أيها الصغير. سأريك قوتي. قتلت قائد أسطول الأعداء. أحمق! خسر حياته وأفسد خططي. والآن يا سيدتي، ما هي الخطوة التالية؟ لا شيء. اصبروا وراقبوا تحركاتهم. يبدو أن هزيم الرعد أقوى مما تخيلت، ويستحق تلك الترقية من جندي إلى قائد أسطول. أسطول نجم جوجو قضى على بقية سفن أسطول يوزين، وأصبح الطريق إلى مدينة زاورد مفتوحا أمامه. الخطة التي رسمها هزيم الرعد لهذا الهجوم كانت تعتمد على خداع العدو بمهاجمته بإحدى السفن التي استولوا عليها من أسطول يوزين. انتقل هزيم الرعد وقادة الصاعقة إلى السفينة الجديدة ليقودوا هذا الهجوم الخطير. باختبائنا بين سفن العدو سنتجاوز الرقم 5 والرقم 6 في الوقت نفسه. هذا جيد يا موفيك. سنبذل جهدنا حتى ننتصر.
سيدي، إحدى سفن أسطول يوزين تتجه نحونا. هل قدمت إشارة التعريف؟ لا يا سيدي. ماذا؟ هذه خدعة من العدو. هيا أطلقوا النار ودمروها. لقد اكتشفوا الخدعة. لننطلق بأقصى سرعة. هاجمونا. ماذا؟ هل هو هجوم انتحاري؟ لا تدعوها تقترب، دمروها. انتبهوا جيدا، عندما نخترق هذه الغيوم نصبح فوق القلعة تماما. إنها ألغام. تقدموا ولا تطلقوا النار الآن. أوقفوا محركات السفينة. لا، بل انطلقوا بالسرعة القصوى. بماذا تفكر؟ الأمر بسيط يا موفيك. سأجعل السفينة تصطدم بالقلعة. ماذا؟ هيا اصطدم بالقلعة. سنهلك جميعا أيها القائد. لا تخف، سنوقفها في الوقت المناسب. دمرت قلعة زاورت بعد قتال استمات فيه هزيم الرعد وجنود الأسطول، وهكذا استولت إمبراطورية جوجو على زاورت، وهي أهم مدن الإقليم الجنوبي. تعبنا كثيرا حتى استولينا على هذه المدينة. إهمال صغير قد يسبب ضررا كبيرا. أنتم؟ ما الذي أتى بكم إلى هنا؟ جئنا لنخبرك أنك نجحت في الاختبار. أصبحت قائدا بجدارة. حقا؟ نعم، نحن جميعا نعترف بك قائدا لنا. سنضع أرواحنا بين يديك. ولكن أنت لم تنجح في قيادة الأسطول بادئ الأمر، لكنك أظهرت فيما بعد مهارة لا بأس بها. كنت ستقتلني لو لم أكن أهلا للقيادة، أليس كذلك؟ نعم، فأنت صغير ولم نكن نثق بك. لقد ارتكبت بعض الأخطاء، لكن شجاعتك وجرأتك لا يعلى عليهما. وفوق هذا كله أنت ماذا؟ تستطيع أن تقود المعركة وحيدا. حماستك واندفاعك للقتال يبثان في جنودك روحا معنوية عالية، وهذا أهم من السلاح والخطط العسكرية. لا أحد يدري ما المفاجآت التي قد تحدث في ميدان المعركة، لذا قررنا أن نثق بك وبجرأتك وشجاعتك وشبابك. سيكون لقبك منذ الآن هو الرماح. سنقاتل معا وننتصر معا. أعدك أن أكون كفءا لهذا الاسم الذي لقبتني به يا هزيم الرعد. سنكون طوع أمرك ولن نخذلك أبدا. وأنا سأكون قائدكم الذي تحبونه. الثقة المتبادلة في ميدان القتال تولد صداقة عميقة بين الرجال. كل أفراد الأسطول اعترفوا بهزيم الرعد قائدا لهم ووثقوا به، لكن ما الذي تحضره مسامي لهم؟ فالمعركة لا تزال في بدايتها.